إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه الذين نقلوا لنا القرآن وتبعهم بإحسان. وبعد، لو أنني أعطيت كل بلاغة وأفنيت بحر اللطف في النظم والنثر لما كنت بعد القول إلا مقصرا ومعترفا بالعز عن واجب الشكر. إخواني وأحبائي في الله والسادة الضيوف الكرام، يسرني بالإصالة عن نفسي ونيابة عن مدير الجامعة جدارة للعلوم الإسلامية وفنون العصرية فضيلة الشيخ محمد إلياس حفظه الله، ومدرسين ومعلمي الجامعة وكل من وقف معنا في القيام لهذه الحفلة المباركة التاريخية. أن نتقدم لجميع من تكبدوا بناء السفر ومشقاه، منبين بدعوتنا لحضور هذه الحفلة المباركة، وذلك بخالص الشكر ووافر الامتنان على ما بذلتموه من جهد وتحملتموه من مشقة في سبيل تلبية الدعوة. ولا نملك إلا الدعاء بأن يجعل الله هذا التشريف إلينا في ميزان حسناتكم، ونرجو حسن استماعكم. وأقدم خالص ترحيبي وترحيب الجامعة وترحيب جمهورية باكستان الإسلامية الحبيبية إلى إخواني الأفاضل الكرام والشيوخ العظام، السادة الضيوف ونجوم الحفلة، فضيلة الشيخ القارئ المهندس رأفت حسين علي يوسف حفظه الله، وفضيلة الشيخ القارئ محمد عبد الغفار المكاري حفظه الله، بقدومهم إلينا سائلين الله عز وجل أن ينفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إن الله تعالى ملك ورب رؤوف رحيم. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. स्टेज पे दो कुर्राई किराम मिस्र के मौजूद हैं। एक तो आप हज़रात के जानी पहचानी शख्सियत शेख रअफ़त हुसैन अली यूसुफ हफ़िज़हुल्लाह, लेकिन उनके आमद से कबल में दावत देने वाला हूँ मिस्र से आए हुए मुअज़्ज़ज़ मेहमान शेख अब्दुल गफ़ार मकारी साहब को। الآن نلتمس من فضيلة الشيخ القارئ المهندس محمد عبد الغفار المكاري حفظه الله أن يتفضل إلى المنصب ويتلو علينا وعلى مسامعنا، فليتفضل مشكورا الشيخ القارئ محمد عبد الغفار المكاري. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو
فيغفر لمن يشاء فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا الكافرين
اقرأ باسم